هو الهدف ديالنا. دونك ايفيكتيفمون حنا تنقولوا هادشي غير باش الناس يعرفوا ان سا اكزيست، باش يعرفوا ان كاين بزاف د الحوايج وبزاف د لي تيب دو تري. صافي سي ناس. اكزاكتومون سي عمر. الوغ بينا نسولك واحد السؤال سي عمر وبغينا نعرفوا الرأي ديالك صراحه. هو كونسيرنون دابا يا دي جون كي سون انديبوندون وعندهم مثلا عندهم فليسات ديالو هو، ولا مثلا كاينين فليسات عند شي شركه وبغى يخدم معاهم مثلا جيستيون ولا شي حاجه مثلا كتكون هي مثلا على ليترونجي باغ لا سويت كيديروا ليها سيستيم روموتينغ وخدامين. دونك كاينين بزاف كاينين بليزيور فورم. اشنو الراي ديالك زعما كونسيرنون سا دو لا سبيكولاسيون؟ كيفاش كتشوفها بالنسبه للنظره ديالك؟ انا ما نكذبش عليك، انا je faisais du trading spéculatif mais au sein d'une salle des marchés d'une banque d'investissement. يعني je n'ai jamais travaillé avec mon argent. باش من نكون واضح معك سي انس صافي. داكور اوكي. J'ai géré plusieurs milliards de dollars et d'euros, mais c'était pas mon argent. D'accord. Donc je n'ai jamais travaillé avec mon argent. Mais je connais des gens qui ont cette volonté de trader avec leur propre argent, en faisant du trading indépendant. Je trouve que c'est une très très bonne chose. C'est une très très bonne chose. Mais à condition d'être bien préparé et d'être bien formé. هذا هو الهدف. يعني خصو يقرا مزيان باش يفهم كيفاش خصو يخدم نورمالمون. اكزاكتومون. يعني كاين دو تيب دو بروفيل. كاين دابا التلاميذ اللي يقراو، مثلا التلاميذ اللي يقراو. انا التلاميذ تيقراو، علاش نقول لكم في الاول ها لو دومين اللي باغي يدير هذا هو تيقرا في لافاك ولا نيكول دانجينيور ولا نيكول دو كوميرس ولا في واحد المؤسسه كيفما كانت اكاديميك. خصو يحاول يشوف هذه المؤسسه فين تيقرا لي فورماسيون دو فينانس دو مارشي ماشي دونتربريز. داكور اوكي. هادو التلاميذ اللي تيقراو. وبالنسبه للناس اللي ما حالفوش الحظ ولكن بغى يكمل، بغى يوصل، بغى يخدم، بغى يحقق هذا الهدف هذا اللي عنده في راسو، باغي يدير ان ماستر، يحاول يمشي لدي فورماسيون ديال لا فينانس دو مارشي ويحاول يقرا des matières. Parce qu'effectivement, j'ouvre une parenthèse, parce que le trading, pour moi, c'est toute une panoplie d'outils. Il y a les outils اللي تخلي التريدر ياخذ واحد القرار. اللي قلت قبيله ديك عقلت المثال لكم اظن لو ستريس باش انا جو بونس كو الثمن غادي يطلع ولا يهبط. هذيك اظن راه خرجات ابري واحد le mix de plusieurs outils. Ça peut être de la macroéconomie, ça peut être des mathématiques, notamment des mathématiques stochastiques aléatoires, calcul sto, économétrie, et ainsi de suite. Ça peut être également des notions de géopolitique, ça peut être également de l'analyse technique, ça peut être également de l'analyse fondamentale, bon, c'est de la macroéconomie en quelque sorte, ça peut être des statistiques, ça peut être tout un tas de choses. D'accord. Oui, Anna, je pense que هادشي كامل خصو يكون مقري ومفهوم. صافي خصو يكون إيكيليبري دونك. خصو يكون مقري ومفهوم. دونك اللي بغى يدير هاد الدومين هو تيقرا، خصو يشوف ديك القرايه فين تيقرا، الا كانت الجامعه ولا شي مؤسسه تعليميه، يشوف فين هو لي فورماسيون سوا ليسونس لي ماستر لي دوغ ولا هذاك اللي فيهم هاد لي دومين هادو اللي هي l'économie, les maths, l'informatique c'est مهمة, la politique, d'accord, de l'analyse technique fondamentale et ainsi de suite. D'accord. ما تيقراش مثلا اللي سالا قرايته ولا دار ان اوت سيركوي خدام ودابا بغى يقلب الدومين ديالو، هذاك الشخص هو خصو يقلب على لا بون فورماسيون، يمشي يشوف يا دي فورماسيون il faut juste que ce soit une formation sérieuse، يمشي يقلب عليها. وفي هذه الفورماسيون خصو مثلا يشوف ثلاث الحوايج، يشوف لو بروغرام ويشوف لا بيرسون كي ديسبونس هاد لا فورماسيون. لي بونك دانفستيسمون راه اون جينيرال يا سكون ابيل دي ديسك، راه ما تلقاش تريدر خدام على لي برودوي ديريفي
وتيخدم على l'action وعلى les matières premières وعلى الفوركس وعلى les obligations et ainsi de suite. Et peut-être donc تتلقى خدام على واحد. غتلقى un dev ولا des traders spécialisés sur les actions. Ils sont leur spécialité c'est les actions. ما تهضروا على الفوركس ما يعرفوا يقول لك انا سي با مون دومين. غتلقى نوت ديسك خدام sur le forex. تهضروا les indices les actions كلشي خدمتي. غتلقى نوت ديسك spécialisé sur les matières premières. يعني خدام على الذهب ماشي خدام على الذهب والبترول وخدام على لي زاكسيون وخدام على الفور وخدام نو. وغتلقى ان ديسك سبيسياليزي سور لي طو دانتيغي اي انسي دو سويت. دونك الناس اللي بغاو يديروا ويتوجهوا في هاد المسالك الخاصه خصو يسول على لي بروف اللي يقريوه. هاد لي بروف هادو اللي يقريو خصو يكونوا ديجا خدموا في دي سال دي مارشي باش يوريوه فريمون le circuit classique et les vrais rouages وديك المخابئ ديال هذا الميتي. هذه اول حاجه تنصح بها التلاميذ. وثاني حاجه خص لو بروغرام اللي يقراوهم يكون هاك بروغرام متجانس وفيه بزاف ديال المواد وبزاف ديال المواد اللي تتكون خاصه باش يقول قبيله l'économie, de la finance de marché, les produits financiers, les marchés financiers, l'analyse fondamentale, les mathématiques, l'informatique, بزاف د الحوايج. Parce que pour moi, un trader doit gérer une panoplie ou un ensemble d'outils. خصو يعرف ويتمكن بزاف ديال les outils. إلا بغا يضمن ولا يخلي سميتها la décision ديالو القرار ديالو يكون صائب. Quand on fait du trading, notamment le trading spéculatif, ما يمكنش تاخذ واحد القرار وتكون متاكد منه 100%. Sinon, ce n'est plus de la spéculation. Parce qu'une spéculation, c'est justement par définition un trading où tu n'es pas sûr à 100%. Donc, le marché il est stochastique, كما كيقولوا. Il est aléatoire, tout à fait. Donc, effectivement, d'abord, le bon trader, c'est celui qui fait tendre sa proba de réussite vers 1. يعني هو اللي يخلي ان ديك القرار ديالو ولا البروبا الاحتمال ان القرار ديالو يكون صائب يكون احتمال تيقرب من 100%. ما يمكنش يكون تيساوي 100%، مي تيقرب 100%. وباش يقرب 100% شحال ما استعمل من اوتي، شحال ما تيخليه يقرب 100%، شحال ما استعمل من دومين، شحال ما تيقرب في 100%، شحال ما خدم الماط وخدم لانفو وخدم ليكونومي وخدم هادي والبوليتيك وخدم هادشي كامل، شحال ما هذا القرار ديالو تيكون قرار صائب وتيقرب من الصواب. يعني لي موديل اللي كيحطهم دونك كيقارنهم على بزاف مثلا الفوندامونتال والكونتيتاتيف والبارتي تكنيك ومن بعد كيجمع ما بين القرارات كاملين باش يخرج بقرار. اكزاكتومون هادشي بغيت نقول لك انا دو مون بوين دو فيو. صافي الله يخليك السي عمر. يعني مثلا ان واحد كيعتمد على وحده مثلا، حيت راك كما كتعرف السي عمر تبارك الله عليك شائع بزاف القصه ديال لاناليز فوندامونت لاناليز تكنيك بوحدو. بارفوا كاينين الناس كيفندوا هذيك الهضره ديال ما عندك ما دير بلاناليز كونتيتاتيف وما عندك ما دير بلاناليز فوندامونتال، فهمتيني؟ الو واش زعما صائب زعما كلكان زعما اللي يقدر ينجح غير بهذا الشيء بوحدو، يعني غير فقط بلاناليز تكنيك بوحدو لا اقل ولا اكثر، واش سي بوسيبل؟ وي سي انس، انا اظن ان لا ما يمكنش ترجع تريدر اونيكمون بار لاناليز تكنيك، ما يمكنش. هو سي ان اوتي لاناليز تكنيك بور موا سي ان اوتي ديد على ديسيجن اللي هي مثلا تريدر كما قلت لك عنده بزاف ديال لي زوتي، وهذا لوتي تيخلي القرار ديالو الاحتمال انه يصيب مثلا 20%، تزيد عليه واحد لوتي ديك احتمال الصواب تيطلع مثلا 40%، وتيبقى يطلع في لي زوتي. والاناليز تكنيك من هو ان اوتي اللي يخلي احتمال الصواب يطلع مثلا من 70 ل 80 ولا من 80 ل 85. مي سي ان اوتي ما يمكنش انت دير توت لاناليز تكنيك ديال توت لو تريدين اناليز تكنيك وتقول له واه سوبور ا ريزيستونس ها هو كاسا نو ولا يا بوجي. ا مون افي انا كشخص ما نكذبش عليك ما عمري استعملت لاناليز تكنيك باش نكون واضحين معك. انا شوفي مثلا je faisais plus ou moins de l'algo trading مثلا، je développais des stratégies plus ou moins quantitatives. ما عمري استعملت l'analyse technique, mais je sais que c'est un outil important. ماشي دائما تقولش il est important, mais résumer le trading à l'analyse technique c'est un peu réducteur de mon point de vue.
هو اوتي مزيان يقد يعاون وانما ما يمكنش ترجع تريدور avec le bougie ان support résistance Fibonacci non ça sont des notions qui peuvent aider mais sans plus ça fait نعطيك غير مثال si tu fais de l'analyse technique مثلا sur le pétrole مثلا البترول يعني الا مثلا نط شي حرب ما بين ايران والسعوديه ولا داك toute l'analyse technique peut tomber dans l'eau et ما تبقاش تتسوى والو فهمتوني باسكو هاد ليفينمون جيوبوليتيك يقد يحطم ديك les prédictions ديال هاد l'analyse technique فهمتيني donc effectivement il faut faire très attention à cela non le trading c'est beaucoup de choses تنقولها ونعاودها de mon point de vue et de par ma toute petite expérience tout modestement je pense que c'est une panoplie d'autres choses راه قلتيها قبيله et le volet technique, le volet fondamental, le volet quantitatif, le volet informatique, le volet géopolitique. Et c'est ça la difficulté de ce métier-là. وهذه المشكلة. راه هذا هو باش علاش نقول لك أنا بعض المرات كيفاش نقول تنحاول نوصل أنه راه ماشي هاد الميتي ما يقدروش يديروا الناس نو الا كان بنت تبارك الله موتيفي و باسيوني اي سورتو بيان فورمي راه يقد يدير سواء داز بدي زيكول بلوز او موان اون va dire classique اللي هما لي فاك لي زيكول دانجي لي كذا ولا باغ ان سيركوي ولا ان باركور بلوز او موان اون va dire اتيبيك مثلا بنادم كان دار واحد الدومين اخر وفي الاخر عجبو هذا الدومين وبغى يبيفوركي ليه بغى يرجع له راه يمكن له à condition d'être motivé sérieux passionné et surtout bien formé وباش تكون bien formé راه خصك دير ودوز من هاد لي زاتاب اللي قلت لك انا وخصك تقرا هاد لي دومين ولا هاد لي زوتي اللي هضرت عليهم دابا واللي هضرت عليهم السي انس صافي وهذا الشيء راه يقد ياخذ شويه الوقت تنقول مثلا التلاميذ ديالي دائما كيسولوني تنقول لهم راه سي دو بون سونس يعني كون كان هاد الدومين تيتعلم ولا ساهل راه اي واحد تبارك الله راه تيبغي يدير الفلوس ويقد يدير الفلوس ويبغي يدير الفلوس مثلا بالزربه ومن دارو راه اي واحد تسولو كسوا البوليسي كسوا الاستاذ كسوا داك ما يكرهش بحال هكا وانما راه سي ان بو بلو كومبليكي كسلا الناس مثلا بعض المرات ماشي دائما كاين اللي تيكون فاهم تبارك الله والتلاميذ اللي بقاو يعرفوا كاين بزاف مثلا اللي تيسحاب له انه يسوفي مثلا d'apprendre un peu des bases d'analyse technique pour devenir trader بدل quel type de trading maintenant pour faire du trading commercial tu n'as pas besoin de l'analyse technique là on va pas pour faire du trading arbitragiste bon il y a d'autres outils plus sophistiqués et pour faire de la spéculation c'est un outil parmi tant d'autres oui donc il faut faire attention à cela l'analyse technique c'est un outil qui peut être important pour certains types de trading mais c'est pas l'unique outil c'est loin d'être l'unique outil donc il faut faire très attention à ça donc انا التلاميذ اللي بغاو يقراو ويتعلموا التريدينغ que ça soit indépendant ولا في دي سال دي مارشي انا قلت لكم اولا خصكم تشوفوا لي ماتير اللي عندكم في لي زيكول ديالكم اللي هما لي على فينون دو مارشي اللي قلت لك انا l'analyse quantitative l'informatique appliquée au trading les modèles mathématiques le fondamental les fondamentaux économiques la macroéconomique la finance de marché les produits financiers les produits dérivés مثلا فهمتي لا جيستيون دو بورتفوي واللي ما عندوش اكسي ا سي كور في لا سال دي مارشي في لي كور ديالو ولا في اللي ما تيقراش مثلا اللي مساله قرايته اللي بغى يمشي يقد يقلب على دي فورماسيون بريفي راه تبارك الله يونا كيلكو moi je les connais pas mais il peut forcément يونا كيلكو وانه باش يمشي يقلب عليهم باش يقلب عليهم خصو كما قلت له يشوف هاد لي فولي هذا يشوف اولا الاساتذه اللي يقريو ويكونوا هاد الاساتذه تا هما تبارك الله دازوا دي سال دي مارشي معروفين باش يقدوا يعاونوه ويعطوه لوغ اكسبرتيز وثانيا يشوف البروغرام اللي يقريوه اللي هو يكون بروغرام ديفيرس اي فاريي يكون فيه حتى هو كما قلتي un peu de quantitatif un peu de qualitatif un peu de voilà un peu d'info un peu de fondamental un peu de technique un peu de politique un peu de pas mal de choses